انا ابد ما خطأت بيها. ترى فارة ما تفوت من هذا الفتحة، راح الوقت بعد. Piers. We're sitting ducks in here. بس كافي حولين يمين يسار والله. ظهرنا. الله يا التضحية ضحيت والفداء. مشانك. اوف اوف اوف. اي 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 اوف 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 oh shit. لاصت الوضعية. قطعت ايدي. لاصت الوضعية كلش. اوه انقطعت. راحت بعد. خلاص. بدوني صرت. بس غير متوقع صراحة. أوه. شنو what the fuck؟ راح يتحول خلاص. يلا روح. راح اضحي بروحي يلا. انقذ الموقف. يلا انقذ البشرية. انقذ الموقف. يا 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 شنو هاي؟ ايش دا يصير؟ ما توقعت هيك. انا راح اصير زومبي. يلا يلا. تبي تليد؟ شلون اضرب هذه؟ شلون اضرب؟ شارع اضرب الايد، اضرب الايد الكامشني مو جعصني. خلاص جعصت. مو الدقم معكوسة عندي انا، معكوسة. والله قاعد اضغط. متت. بس دقيقة خلينا نعرف شلون نستعمله. مسدس. افلت افلت. انا لازم اضربه من هاي نقطة الضعف. وينه؟ رجلين مو؟ ايه انت خليك من جهة انا من جهة. ياته من هناك صايرة. وقع. هذا الطفيلي. هاي انت متت؟ ايه. صاير بيك؟ كله في الوطن هذا. ها، شنو هسه؟ نكسره؟ شنو نسوي؟ ايه، تكسره. Now's our chance. Fire! شوف، دائما المشكلة من طفيلي. Our pressure is reduced. دا لك يتحاول. لا. دمي واحد. يلا يلا، فجره. رجع ولد من البداية. Oh shit. سك، حتموت. يا هاي نقطة الضعف، ايه. ايه. يلا يلا، سوي الحركة، يلا. شنو؟ خلص الشحن. ها؟ ما شنو؟ أقدر، ليش؟ لا. لا. وش سالفة؟ كان مقلش. غير يموت. عادت من البداية. انتظر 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 بالله. طلقاتي خلصن يا عالم. شنو هذا الشمار؟ شمار. Zombies. هذا قلبه. خل نهيل. اويلي اويلي اويلي، الله، انت متت، انا وين حموت. Depressurization process is almost ترى بزعنا. ام صعد فوق. لا، قاعد يعشق، صدق تحكي؟ خرب الحظ، متت. انا هم متت. ها، انت متت، انا عبالاني. ترى المفروض انا القوي، ايش كثر متت؟ دمي واحد. هاي صناديقك وخل اكسر. اقدر اكسر انا. تعال هيك، وينك؟ هاي لأن دمي واحد ترى. جيت، ما عندي بعد heal. الجهة الثانية، يلا. لا، خلصت طلقاتي كلها، صفرت، صفر مشاري، صفر. رجعني. فجرنا كلنا. انت همين متت؟ إيه. ما تقدر تقاوم نفسك؟ بلى. متت اني. انا طلقاتي خلصن كلهن. انا قاعد نعيد كل شوية ترى. لازم ما نضيع. Try to stay in control. ترى ما لحقت تضرب. شوف ده، شوف هاي اللي اشوفها، ايه، اشوفها. بخصره هي اللي الكلى لازم مالته. تنضرب، اي. شو قاعد يخلي لي مجال الحق، ما الحق. ضربته ضربته. يتحول بس هو فوق، ما كل شيء ما نقدر. هاي انت ما لازم اقدر. تشحن. ما اقدر، هاي شحن تضربها. تخلص طلقاتي. He just keeps coming back. You have to kill him when he's in his cocoon. Come on, man. Please wait while pressure is reduced. هذا دمي يشحن. الله محمد. يلا يلا يلا، اعتقد لازم تسوي شيء. ايه يلا سكينة. هاي الحركة لازم نسويها 3 مرات. هسه سويناها اي بس مرة، بعد 2. على نصيبه المفروض. هذا heal انا يرجع دمي full. لا لا زومبي. يلا يلا. يلا محمد يلا. وقعته. يلا. منو مات؟ يا اخي شلون انا متت؟ دمي full ترى. ضربت RPG انت؟ لا ما عندي RPG. هاي فلشه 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 قبل لا تنلاص. سكنه بعد اخر مرة. ما تقدر تهيل شو؟ اصبر اصبر. دمي قطرة. دمي انا هم ترى والله دمي 100، ما ادري مضروب RPG انا. خليه ينزل. هشمون له فلاش بلكي توقف يستشن. لا اوف متت متت. ساعدني ساعدني ساعدني. لا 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 اي فلاش يلا. بس هاي اللي كليتي. يلا اي يا الله. يلا لا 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 هاي بسرعة لازم تضربها. متت. هاي تطلع مني. لازم بسرعة تضربها. يا اخي احنا عادنا. يا اخي اكو قصف اكو قصف محمد، دمي من 100 ل0 يصير. هذا راح اجمع heal قبل تلاص. ايه الكلية الثانية. شوف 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 هاي مو تطلع مني، لازم تضربها. وراها هسه نضربه headshot، وراها سكنه. هاي السالفة تعيدها 3 مرات. هسه ما قاعد الحق عليه الا يصعد يمكن ما يصير. ايه هو إيه، ما تقدر الا يصعد، لازم تنتظره. لين دمي full. بس خليه يوقف. شوف دمي شلون نزل. يوه صعد. يلا يلا بس فوق، وقع فوق. شوف الحظ. لحظة، لا لا بقت الثانية. يا اخي هذا ايش قد. اي وقعت. يلا. ما لحقنا محمد يبو. لا لا لحقنا. الثانية ما ضربته انت بقلبه. لا بس لحظة، بس لازم تفلشه، بس فلشه. هسه يلا. متأخر، يلا تشحن هذا المشكلة. Depressurization process is almost complete. لا ما تقدر تسوي ذا الشيء. الا ينزل. يركض. ماكو فايدة، خرب اني. قد احاول. اوف اوف صفرت دمي، صفر بضربة واحدة متت. يلا محمد يلا. اخر واحدة هاي بس هذه. يلا يلا. لا محمد متت. ساعدني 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 يا اخي. انت ضربت launcher هسه؟ لا ما ضربت launcher. ذيل من الضربة ينفجر، بس فجره فجره. يلا يلا هاي اخر ضربة. يلا مات. هاي شنو؟ هاي cutscene لو cutscene؟ cutscene. لا متت. لا لا صار اذبحه. شنو السالفة؟ ايش يصير؟ قاعد تنعاد كل شوية ما ادري ليش. لا متنا. عدنا من البداية. من البداية. اكو هيج. انا اكره ما اكره بحياتي الاعادة. طالع لي X قاعد اضغط X. عرفته. ال joystick اتدمر، ال joystick اتدمر يا اخي. مستحيل شو اسوي؟ يعني هاي X تضغط اقوى شيء مشاري، مو X، الجيرة تحركه يمنه او يسرى، وسويتها باسرع شيء عندي. ايه صارت. اكيد ما مات، خلصت كل شيء يعني. بس ماكو نفس لزقة ال killer مال شو اسمه ليون. آه. Come on, just stay with me. You're gonna be okay. I'm sorry, Captain. I did it. For the BSAA. For the future. I know. You did a real good thing. هذا بيرز شكله راح يموت بنهاية I اللعبة. wanna hear it. يعني التعب كله هذا موت بالنهاية. Out of here. Right? Let's go. Depressurization process complete. Unsealing doors now. I'm gonna get you through this, Pierce. You hear me? لا، قاعد اشوف شيء مشتاق. Warning. Facilities infrastructure compromised. Unable to withstand water pressure. الله. All personnel, please evacuate immediately. بس. Stand back, Captain. I can kill this thing. هذا انت لازم تفتحها. Facilities infrastructure compromised. Unable to withstand water pressure. All personnel, please شو اسوي يعني؟ انا اختفيت، ما دا اشوف نفسي. ايش دا يصير بالدنيا؟ متت محمد، متت. يلا يلا يلا. Depressurization process complete. Unsealing doors now. I'm gonna get you through this, Pierce. You hear me? Warning. Facilities infrastructure compromised. Unable to withstand water pressure. All personnel, please evacuate immediately. Stand back, Captain. I can kill this thing. Warning. Facilities infrastructure compromised. Unable to withstand water pressure. All personnel, please evacuate immediately. اركض اركض اركض. Infrastructure compromised. Unable to withstand water pressure. All personnel, please evacuate immediately. Warning. Facilities infrastructure compromised. Unable to withstand. شنو؟ جفزنا. حسمتنا؟ زين. Just go. No. You're gonna be okay. We're almost there. بيرز الجندي المجهول. Escape pods. اعتقد راح يموت لانه بالاجزاء الجايه يعني ما سامع بيه. See that? We'll be out of here in no time. ليش هذا البنت صغير هم له تواجد ما له تواجد؟ Come on. Got it. Here we go, Pierce. البنت الصغيرة ما متأكد بس يجوز موجودة. الصراحة قالوا راح ينزل الجزء، قاعد يطورونه. شنو؟ اوف لا، ايش صار؟ تضحية. ايه ده؟ door! God damn it! Listen to me! We can still both get out of here. There's still time. What are you doing? No, Piers, don't! You can still make it out! God damn it, Piers! No! Piers, open the goddamn door! That's an order! No. طيب، اوف، نهاية قوية. ما اتوقع صراحة هيك. بس غريبة، كلها سنين ما كملوها، يعني هذا النهاية يمكن. ما اعرف ليش ما بيرز يعني صعد وياه. هو ميت، عايش. توقعت كالعادة. اوه، بيرز حتى بهاي اللحظة. طلع بطل خارق. احنا ايش نزلنا هيك شيء جوا بالمحيط؟ والله ما ادري، احنا لا، احنا رحنا غير على الخلية. ايه. رحنا على الخلية. ها النهاية الثانية. الله. عود كريس كان يريد يستقيل وينطي شو اسمه؟ الرتبة مالته. القيادة لكريس، لهذا بيرز. يبا فد شي قوية النهاية، قوية. يعني ماكو الختمة الثانية، كأنه جزء لا. لعبة جديدة، اي صح، ماكو ترابط، شفنا اليوم مكان واحد بس. اي، عشان نسوي لها skip هسه. حتى.